ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنعمل مع بعض النهاردة العدس الأصفر بطريقتين. هنقدمه مع الطماطم المخللة. هنعمله بطريقة سهلة وبسيطة، بس على قد بساطتها على قد ما هي طعمة، وريحة العدس بتاعتك هتكون بتجنن، وطعمه كمان هيكون خطير. مش هتغيري الطريقة دي أبدا أبدا. هنبدأ بالمقادير. عندي هنا بطاطساية كبيرة متقطعة مكعبات، تقدري تزودي الكمية عادي. معلقة كبيرة من الثوم المفروم، كوبايتين من العدس الأصفر مغسول ومتصفي، 2 طماطم متقطعة مكعبات، وقرن فلفل أحمر وده اختياري، 2 جزر، وبصلاية كبيرة برضو متقطعة مكعبات. هنجيب حلة ونحط فيها معلقتين من الزيت، ونبتدي ننزل بالبصل بتاعنا. هنفضل نشوح فيه لحد لما يبتدي كده يدبل، وقبل ما ياخد لون هنزل بالثوم. عايزة البصل والثوم يتحمروا، ايوه زي ما انتوا سمعتوا كده، نحمرهم مش بس يدبلوا. التحميرة دي بتدي طعم وريحة للعدس تجنن. جربوه وشوفوا قد ايه هتفرق معاكم في ريحة وطعم العدس. فانا هفضل اشوح في البصل والثوم بالشكل اللي احنا شايفينه ده لحد لما ياخد اللون الذهبي الفاتح الجميل ده. ابتدي انزل بالجزر والبطاطس. هقلب الجزر والبطاطس شوية ياخدوا من طعم البصل والثوم، وعايزاكم تشموا الروايح بقى وانتوا شغالين قد ايه خطيرة ورهيبة بجد. انا هشوحهم الاتنين مع بعض كده، وقبل ما البصل يتغير لونه هبتدي انزل بالعدس بتاعي. هشوح العدس برضو مع البصل والجزر والثوم والبطاطس. هنشوح فيه حوالي دقيقتين او 3 دقايق لحد لما العدس كده لونه يفتح شوية، يبتدي لونه يتغير. في الوقت ده هبتدي انزل بمعلقة صغيرة من الكمون، وهنزل كمان بمعلقة صغيرة من البابريكا، وهحط كمان شوية من الكركم. ولو مش حابة مفيش مشكلة خالص، ما تحطيش كركم، لكن هو بيعزز اللون. هقلب العدس مع باقي المكونات كويس، وزي ما قلت لكم ابتدى لونه اهو هيتغير. نزلت بالطماطم والفلفل، هشوح الطماطم والفلفل، وبعد كده هبتدي انزل بمية مغلية. هحط الملح بتاعي واوطي النار واسيب العدس لحد لما يستوي تماما، والجزر والخضار يستوي تماما، وبعد كده هنرجع نضربه مع بعض ونشوف بقى الخطوة المهمة اللي بعد كده ايه. اخد حوالي نص ساعة على النار. هنخرج جزراية كده ونضغط عليها، لو لقيناها استوت يبقى كده تمام، العدس بتاعنا استوى وبقى حلو جدا. هناخده يا اما نضربه في الخلاط او بالهاند بلندر. انا بستنى لما يبرد شوية. هو عادي لو انا بالهاند بلندر ضربته وهو سخن، بس انا بستنى برضو لما يبرد شوية، ولو حسيته تقيل هزود شوية من المية. هقسم العدس ده لنصين علشان انا هعمل طريقتين للعدس. بصوا قد ايه ناعم، والقوام بتاعه مظبوط جدا. الطريقة الاولى هجيب حلة واحط فيها 3 او 4 معالق كده من الشعرية مع معلقتين من الزيت، وهفضل اقلب في الشعرية مع الزيت على النار لحد لما تاخد اللون الذهبي. وبعد كده هبتدي انزل بنص كمية العدس. اول ما يغلي هوطي النار عليه وافضل اقلب فيه دقيقتين او 3 على النار يغلي، واكون بقلب فيه باستمرار. وبعد كده اطفي النار واسيب الشعرية هي هتستوي من السخونة بتاعة العدس. بس ضروري نقلب فيه باستمرار علشان ما يلزقش مننا. كده الطريقة الاولى خلاص، العدس بتاعي بقى جاهز. الطريقة التانية اخدت العدس وحطيته على النار، وجبت طاسة حطيت فيها معلقتين من الزيت مع بصلاية صغيرة مفرومة. هقلب البصلاية وكمان هحط مكعب خضروات في العدس. لو انتي مش حابة ما تضيفيهوش، بس بيدي نكهة حلوة جدا برضو. هفضل اقلب في البصل لحد لما يدبل. هبتدي انزل بنص معلقة صغيرة من الثوم. بصوا الطشة التانية دي هتخلي العدس بتاعي يجنن، او يعتبر الطشة الاولى. الاولانية كان تشويح للخضار.
اول ما البصل والثوم ياخدوا اللون الذهبي الجميل الحلو ده، ابتدي بقى انزل بيه على العدس بالشكل ده. الريحة تجنن وطعمه يجنن، ودي الطريقة اللي انا بفضلها. بس انا حبيت اعمل معاكم اللي بالشعرية، لكن الطريقة دي رهيبة بجد في الطعم والريحة، وجربوها وادوا البصل اللون الذهبي مش بس يدبل. وشوفوا قد ايه جميل جدا. كده الطريقتين احنا خلصناهم مع بعض. هنا ابتدي اعمل الطماطم المتبلة، جبت توم وفلفل احمر واخضر، وهبتدي بقى احط ملح وكمون وكزبرة، ولو حابة كمان شطة او بابريكا مفيش اي مشكلة، بس انا الفلفل حامي فانا مش هحط شطة. ضربتهم مع بعض، وبعد كده ابتدي احط بقى عصير يعني ليمونة ونص او ليمونتين بالشكل ده. وهضربهم مع بعض كويس، وهحط كمان شوية من الخل، يعني معلقتين كده كبار من الخل، وهقلب المكونات دي مع بعضها كويس. عندي كمان بقدونس متقطع قطع صغيرة، هبتدي اخد التتبيلة بتاعتي واحطها على البقدونس بالشكل ده، واخر حاجة هحطها معلقتين كده من الزيت، بيدوا لمعة حلوة للطماطم بتاعتنا. ما نكترش، يعني معلقتين. هجيب الطماطم وابتدي اقطعها 4 يعني تربع كده لو هي صغيرة، ولو كبيرة هقسمها اكتر من كده. يعني بصوا هقسم كل ربع كمان 2 لو الطماطمية كبيرة معايا. بتبقى حلوة جدا وسهلة في الاكل، احسن من ان احنا نقطع الطماطمية شرايح ونحشيها في النص يعني. وبرضو براحتك لو انت حابة تقطعيها وتحشيها من النص. كده خلاص انا قطعت الطماطم وجبت التتبيلة بتاعتي. هقلب التتبيلة كويس جدا مع الطماطم، وخلاص كده بقت تمام وجاهزة معانا، حلوة جدا جدا مع العدس. والعدس بتاعنا كمان جاهز، هنبتدي نقدمه. ده اللي بالشعرية، ده اللي حمرنا الشعرية وبعد كده حطينا العدس عليه، وما بنسيبه بيتقل كمان شوية، فهنراعي التقل في التسوية، او نزوده براحتنا يعني نزوده شوية. دي الطريقة التانية واللي انا بفضلها وبحبها جدا جدا جدا، واللي اتمنى ان انتوا تجربوها. بتبقى ريحتها وطعمها ونكهتها تجنن بجد. السفرة بتاعتنا كانت عبارة عن عدس وطماطم مخللة وبصل اخضر وكمان مخلل لفت. تقدري تحطي بطاطس محمرة، اللي انت حابة تقدميه معاها او مع العدس قدميه. بصوا طعمه خطير ورهيب. اتمنى الفيديو يكون عجبكم، واتمنى ان انا اكون افدتكم. واذا عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك الحلو بتاعكم والتعليق الجميل، واشوفكم في فيديو جديد يا احلى متابعين. باي باي.